النهاردة هنعرف ازاي نعمل الفريم تراس حاجة شبه كده مثلا، وكمان هنعرف ازاي نعمل حاجة شبه كده سبيس تراسز. فأول حاجة نبدأ مشروعنا عادي بتمبلت اركتكتشر. وندخل نظبط الدايمنشن بتاعتنا. نيجي في الاليفيشن نزود البلانات معانا. نيجي في البلان، أول حاجة احنا عايزين نعمل فريم تراس، فهنرسم سكتشات كدهوت مثلا الكاميرا الواحدة أو الفريم الواحد، وليكن عرض 20، سمك مثلا 60. زي ما قلنا قبل كده إن إحنا محتاجين نعمل جريدات على أول حاجة وآخرها. تمام، هنا دي عشان كاميرا هنرسمها بالماس، فمحتاجين نحدد أولها وآخرها علشان نرسم الشكل بتاعها وامتداده هيبقى فين. برضو محتاجين نحط جريد على أول سيكشن كده، بحيث إن إحنا مثلا لما نيجي نفتح الإليفيشن يبقى محور 3 اكس 3 دوت هو مع بداية السيكشن اللي هنرسمه في الماس. لو جينا مثلا هنا اهوت في الماس واخترنا، هنختار عندنا محور 1 ومحور 2، دول اللي هنرسم عليهم شكل الكاميرا بتاعتنا. ناخد مثلا 4 نقط ونرسم الكيرف بتاعنا. حاجة بالشكل ده كده. تمام، لو جينا نبص كده مثلا في 3D هنلاقي إن الشكل بتاع الكاميرا دوت مرسوم فوق الخط الأولاني اللي هو في بلان ده محور 1. هنيجي بعد كده نرسم نفس الرسمة ديت في الماس برضو، بس على محور 2. فبنختار دلوقتي محور 2 ونقدر نرسم نفس الرسمة، أو نختار بيك لاين ونختار نفس الرسمة. فلو فتحنا دلوقتي 3D هنلاقي نفس الخط جه عند محور 2. تمام كده. بعد كده بنختار الاتنين دول ونعمل create for. هو كده عمل لي الفور. تمام، ونختار الاتنين دول برضو نعمله divided، ونختار الباترن نخليه مثلا ريكتانجل. نخلي عرض الواحدة عشان دي كاميرا، نخلي عرض الواحدة واحدة بالشكل ده. بعد كده بنفتح نيو فاميلي ونيجي نختار كيرتن بانل باترن.
ونتأكد ان البيز اللي شغالين عليه ده ريكتانجل، ونيجي هنا نرسم التراس بتاعنا. تمام، اول حاجة احنا لازم اي حاجة نشتغل بيها يبقى بريفرنس للسكوير ده. تمام، يعني انا دلوقتي المفروض التراس بتاعتي تبقى عاملة بالشكل ده، اللي هي شكل مربع، وانا كنت راسم خط واحد، فازاي يطلع لفوق مربع؟ ان انا برسم دوت ثلاثي الابعاد اهو، برسم ده بخليه اكنه مربع هنا، بحيث ان هو لما يجي لي هناك في الموديل اهوت يبقى المربع على الخط ده، يعني ده خط اهوت ماشي، فهيجي عليه مربع. هنشوف دلوقتي ازاي. اول حاجه باجي في ريفرنس واختار بوينت، وبختار البلين، بختار ريفرنس البلين دوت الافق ده في النقطه دي. تمام، واحط نقطه، نفس الكلام اهوت واحط نقطه، نفس الكلام اهوت واحط نقطه، نفس الكلام تاني اهوت واحط نقطه. ليه انا بعمل كده؟ بعمل كده علشان اربطه. يعني انا دلوقتي هاخد النقط اللي انا حطيتها دي كلها وارفعها فوق، بس هيبقوا مربوطين بالنقط ديت، يعني ده اتحرك زاد كبر صغر هيأثر على اللي فوق معاه، فهم مربوطين ببعض. فبحيث كده لما اجي انا هنا في 3 دي، هو زاد هنا مثلا عن دي مثلا، لان هنا ده هيبقى بص لفوق، دي بصه لتحت نوعا ما، حاجه شبه كده، فاللي هو ايه، دي ابعادها هتبقى اكبر من ديت بشويه، فهو بيظبطها على كده. ده موضوع الريفرنس. نتاكد بس من الدايمنشن ان هي مظبوطه بالمتر، حاجه زي كده مثلا. ونيجي نختار في الفلتر هنا، نقدر نفلتر الحاجه اللي مش عايزينها. احنا دلوقتي عايزين الريفرنس بوينت اللي احنا حطيناهم، 4 نقط حطيناهم دول اللي عايزينهم، فنشيل دول وناخد الريفرنس بوينت، ونيجي في الجنب هنعملهم اوفست، وليكن نص متر فوق، او نخليها مثلا ايه، متر مثلا فوق، بالشكل ده. تمام، لو جينا بقى مسكنا نقطة مثلا زي دي كده وحركناها في أي اتجاه، هتلاقي النقطة التانية اتحركت معاها، لأن هي مربوطة بدي وأوفست عنها متر، فهي مربوطة بيها، هتروح فين هتتحرك معاها. تمام، بالشكل ده. وده السبب إن إحنا إيه، رسمنا النقط عليها واخترنا البلان بتاعها. بعد كده بنختار النقط دي، هنيجي نرسم عليها ريفرنس لاين، ريفرنس لاين بالشكل دوت. نفتح بس 3 دي سنابنج ونختار ديت. تمام، هنرسم مربع تاني موازي للمربع اللي تحت دوت. بعد كده عايزين نيجي نعمل ايه، التراس بتاعنا يبقى مثلا حاجة بالشكل ده، حاجة بالشكل ده. تمام، آه وممكن نعمل صورة هنا وصورة هنا، حاجة بالشكل ده كده مثلا. تمام، ونيجي برضو نحط ريفرنس بوينت هنا وهنا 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 تاني، ونختارهم سالب نص متر بالشكل ده. نتأكد بس لو احنا حركنا ده اللي تحت ما اتحركش معانا، فده كده بايظ مش مظبوط. تمام، بسبب ان احنا ما اخترناش البلين اللي هو هيبقى ريفرنس ليه. تمام، نتأكد ان هو ريفرنس بوينت كده، ونختار البلين ده، نحط النقطة هنا، نختار البلين ده، نحط النقطة هنا،
نختار البلين ده نحط نقطة هنا وهكذا. كده مظبوط. هنيجي على اللي تحت دول ونعمل لهم برضو ايه مربع تاني. احنا دلوقتي بنحاول نعمل الماسورة اللي تحت دي، فهنعمل reference line و 3D snapping ونختار النقطة دي والنقطة دي والنقطة دي والنقطة دي والنقطة دي، وبعد كده نيجي في الميد بوينت هنا ونعمل خط بالشكل ده، ونيجي مثلا على الطرف ده نعمل صورة كده. تمام. نيجي بعد كده موديل بوينت ونحط نقطة على المربع اللي فوق ده، وهنحتاج نقطة كمان هنا. الخط ده مش هنحتاجه. تمام كده. وادي نقطة هنا ونقطة هنا ونقطة هنا ونقطة هنا ونقطة هنا. بعد كده بنيجي نختار البلين وليكن البلين دوت، ونرسم الدايرة بتاعتنا. قول مثلا 4 سنتي أو خليها 6 سنتي. وبعد كده بنيجي مثلا هنا نرسم دايرة خليها 4 سنتي بقى، وهنا برضو دايرة 4 سنتي، وهنا دايرة 4 سنتي. دي علشان هتبقى الاستراكشر، هي دي الأساس اللي شايلة الحمل اللي فوقيها ده، فمثلا ممكن نخليها 8 سنتي، ودي برضو نخليها زيها 8 سنتي، ودي عشان سبورت مثلا ممكن تبقى 4 سنتي زي ما هي كده. تقريبا كله تمام. بنختار بقى المربع اللي فوق دوت مع الدايرة اللي احنا رسمناها عليه، ونعمل create for، هيعمل لنا ماسورة بالشكل ده. نفس الكلام نختار diagonals ديت مع الدايرة بتاعتهم دي و create for، وبرضه هنا نختار الدايرة دي مع shift عشان اكنسل الحاجة اللي انا اخترتها بالغلط ديت. تمام. ايوه انا عايز الضلعين دول كده مظبوط مع الدايرة بتاعتهم create for، وبرضه نفس الكلام الناحية التانية ده مع ده والدايرة بتاعتهم، برضه اللاين ده مع الدايرة بتاعته والدايرة دي ده. بالشكل دوت. بالشكل ده بقى عندنا تراس اهيت. تمام. تقدر برضو اي حد يعملها بالشكل اللي هو عايزه. نيجي نعملها لود للبروجكت بتاعنا. لو فتحنا ال 3 دي اهوت وجينا نختار دي مثلا،
ونفتح نحولها للفاميلي، هيطلع عندنا بالشكل ده. نقدر برضو نصغره اكتر لو احنا ايه حابين. يعني مثلا لاحظنا ان الارتفاع ده كبير قوي، مثلا السمك ده مش عارفة كبير، نقدر نعدله تاني براحتنا. مجرد ان احنا مثلا هنا لو اخترنا النقط اللي فوق ديت اللي هي الريفرنس بوينت، وجينا خليناها اوفست وليكن نص متر بالشكل ده، واخترنا الريفرنس بوينت اللي موجودة تحت اهوت، وخليناها يبقى اوفست نيجاتيف مثلا 0.3. طبعا هنحتاج نقلل السمك شوية، بس ممكن مثلا نيجاتيف 0. لا 0.3 كده. تمام. ونيجي مثلا نعمل لود، تمام. بقت حاجة بالشكل ده مثلا معقولة شوية. فده بالنسبة للفريمز واللي ممكن نعمله فيها. وممكن كمان لو احنا عايزين نميل شوية فيها، ممكن نعمل كده مثلا حاجة شبه كده. هتلاقيه مثلا خد شكل تويست معاك. حاجة زي كده مثلا، وهتلاقيه مظبوط بقدر كبير جدا من الدقة في التويست كمان. لو بعد كده مثلا عايز اعمله اخده كوبيز، اقدر ان انا اجي مثلا في ليفل 1 اهوت. طبعا هو هيبقى ظاهر معايا في البلان مقطوع مظبوط. فمثلا هاخده كوبي 6 متر مثلا، ودي 6 متر كمان. ممكن نعمل ملتبلاي للكوبي اهوت بحيث ان انا مقعدش اكررها كتير. ادوس كوبي يعني تاني، لا هو مجرد ان انا بكتب الرقم وخلاص. حاجة بالشكل ده مثلا اهوت. نقدر بعد كده مثلا عشان نعمل الفرق او المنيونز اللي ما بين الفريم ده والفريم دوت، نقدر نعملها بعد كده مثلا بالسويب. ان احنا بالاستراكشر نعمل كومبوننت موديل ان بليس، ونختار مثلا جنرال موديلز او اي حاجة. طيب نفتح الاليفيجن، نجيب سويب، نيجي على البلان الاول ونختار من هنا مثلا لهنا. المفروض ان ده 6 متر، وشلنا منه 60 يبقى 5.4 بالشكل ده. نحطها هنا مثلا كده. ونيجي في الاليفيجن هنرسم
وليكن ممكن نرسم الخط نفسه اللي كان ماشي عليه. نختار بس البلان اللي هنرسم عليه، اللي هو هيبقى يس section. تمام. ممكن نختار حاجة زي الاستراكشر دوت كده مثلا لو هيجي معانا. جميل. ونرسم عليه بقى دواير، وليكن مثلا 4 سم بالشكل ده، ونقعد ناخدها كوبي على اللاين، حاجة مثلا شبه كده. نشوف بقى ممكن مثلا نقسطها عند كل جزء من الفريم عشان يطلع برضو معانا منسق شوية. دوسنا اوكي وجبنا 3D، هيطلع لنا حاجة بالشكل ده. نقدر مثلا ان احنا بعد كده ناخد الباص نفسه، نخليه من الاول للاخر على طول، حاجة بالشكل ده مثلا كده وكده، وندوس اوكي يطلع لنا بالشكل ده. ممكن كمان ناخده كوبي ونعدل عليه، احنا هو ده نفس الباص بس السكشن نفسه نعدل عليه ان هو يبقى فيه الازاز. تمام. اختار الدوائر بقى اللي جوه دي كلها، نشيلها، شيل. تمام. ونيجي نعمل لها thickness مثلا ممكن يبقى 1 سنتي أو 2 سنتي مثلا. لو دوسنا تاب هيظلل معانا الجزء التاني، ونيجي نقفله من الأطراف بالشكل ده. نقدر بعد كده ندي بقى ماتيريال لكل حاجة، وليكن الإزاز ده احنا عايزينه يبقى إزاز، فنقدر نختار مثلا جلاس. وليكن المينيونز ديت عايزينها تبقى حديد، فنديها مثلا ماتيريال الحديد، وهكذا. بس اوكي. طبعا الماتيريال ديت احنا بنظبطها من الفاميلي نفسها هنا، ان انت بقى تختار حاجة مثلا زي كده، او كل الابيض ده مثلا لو انت عملت كده وعملت فلتر واخترت طب هنا كيرتن بانل كون كيرتن بانل مثلا، وعطينا له ماتيريال ممكن ميتال.
ألمونيوم مثلا بالشكل ده. احنا الفكرة ان احنا بنديهم ماتيريال مختلفة عشان لو هنرندر مثلا على لوميون او حاجة يبقى الموضوع معانا مظبوط وواضح، نقدر نتعامل فيه ونظبطه. يعني تبقى الماتيريال مختلفة، لان تقرا في اللوميون كل ماتيريال طالما هي مختلفة فبتتقرا بحاجة مختلفة تقدر تحط لها ماتيريال بتاعتها. لكن لو مثلا كلهم داخلين من غير ماتيريال، او اللي هي ماتيريال باي كاتيجوري، او كلهم نفس الماتيريال او اي حاجة، هتيجي تحط ازاز مثلا ان اهوت هتلاقي كله بقى ازاز، او على الاقل الحاجة الكومن معاه في الماتيريال يعني. فعشان كده مهم ان انت تبقى عاطي الماتيريال بتاعتك من الاول في الموديلنج عشان خاطر بعد كده الموضوع يبقى سهل عليك. بعد كده مثلا لو عايزين نعمل السقف مع مثلا حاجة شبه كده سبيستراس، نقدر نعمله بنفس الفكرة كده. نيجي مثلا في البلان، هنا مثلا نيجي نعمل ايه، نرسم اوتلاين للسقف بتاعنا، حاجة مثلا هتبقى مستطيلة مثلا بالشكل ده، بس هي على شكل ويف مثلا. فهنقسمها وليكن على 3، احنا قلنا دي 50، 25، نقسمها على 5 مثلا، نيجي هنا 12 ونص بالشكل ده، ونحط جريدز عليها. ممكن ديكلاين بالشكل ده. بقى عندنا كده المحاور بتاعتنا دي اللي هنرسم عليها شكل الويف، كل لاير بشكل مختلف بحيث ان الشكل المجمل يطلع لنا ويف، وهنشوف دلوقتي هنعملها ازاي. وعندنا الجريد ده والجريد ده اللي بيحددوا معانا الرسمه. يعني احنا لو جينا مثلا في الاليفيجن بالشكل ده هتلاقي ان الجريد 4 أو 5 بيحددوا مجال الرسم اللي انت هترسم فيه. تمام. اما الباقي الخمس شرايح دول او الخمس جريدات دول يعتبروا شرايح انت ترسم فيهم سيكشن للقطاع فيهم هيبقى عامل ازاي، وهو هيعمل لك 3 دي بتاعك. فهنيجي مثلا دلوقتي ندخل على الماث وموديل بليس. اوكي تمام. بعد ما ندخل على الماث هنفتح الاليفيجن. تمام. احنا كده عندنا ان هو اكسس رقم 6 و7 و8 و9 و10. تمام. فاحنا هنا هنعتبر ان دوت اول شريحه اهوت هنرسم عليها اللي هو رقم 6. تمام. هنا ده الأول وده الآخر زي ما اتكلمنا. هنيجي مثلا نرسم حاجة ممكن بالشكل ده كده، وطلع كده مثلا. نيجي على ليفل أو جريد 7 ونرسم برضو حاجة قريبة شوية. مثلا
و9 و10. ونختار ده كله ونعمل له create form. هيطلع لنا حاجة بالشكل ده كده، واحنا المفروض عاملين ان هوت الفاميلي ديت نقدر برضه نستخدمها هي هنا. نعمل divided، ومثلا نظبط بس المربعات بتاعتنا شوية، ولكن نخليها 20، حاجة زي كده مثلا، ونختاره rectangle family 1 space truss. حاجة شبه كده، تمام. نقدر بقى ان هنا ده متفرغ من فوق، فاحنا مثلا لو عايزين نغطيه بحاجة نقدر في الفاميلي نفسها ان احنا نعدل عليها، زي ما اتكلمنا ان احنا بنختار الريفرنس لاين ديت اللي هي بتكون لنا مربع، بس هيبقى المربع اللي فوق، تمام، في الفاميلي بالشكل ده كده. ونعمل برضو create form، وان هو من غير thickness، حاجة شبه كده، ونختاره ونديله ماتيريال. ممكن يبقى ازاز برضو يعني، او في ممبرين كده بتبقى شبه المشمع شوية، فممكن مثلا ازاز بالشكل ده، تمام. ونعمل لود